السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم ان شاء الله. الفيديو بتاعي النهاردة هيكون مشتريات لبس العيد بتاعت ولادي. هنبدأ اول حاجة كده ونقول بسم الله. هنبدأ بلبس البيت كده. هقول لكم طبعا على المكان والاسعار وكل حاجة. تمام، بصوا اول حاجة كده دي بيجامة قطن كده ومعاها الشورت ده برضو قطن اهي كده. ده شكلها دي سن يعني 6 سنين. تمام، اهي لونها رصاصي كده والشورت بتاعها لونه ازرق. قماشتها حلوه قوي ويعني خامتها يعني كويسه اهي. بصوا دي كان سعرها 35 جنيه. طبعا يا بلاش، سعرها حلو جدا ومش غاليه خالص اهي. استنى اوريها لكم تاني اهي. شايفين الشورت بتاعها كمان شكله حلو قوي، مدي يعني الصوره اللي عليه مديه شكل حلو كده. دي كان سعرها 35. تمام، ودي برضو بيجامه تانية برضو سن 5 سنين كده. هي بتكون شورت اهي كده، عليها التيشيرت بتاعها. هي طبعا قطن والشورت بتاعها برضو قطن كده، البادي لون والتيشيرت لون كده. دي برضو كان سعرها 35 وده كده شكلها. ودي برضو هي بيجامه برضو قطن. كل الحاجات قطن يعني اللي بجيبها لولادي وكده علشان صغيرين والحر. ومعاها البنطلون بتاعها برمودا كده، لونه اللي هو مش عارفه اللون ده اسمه ايه الصراحه، مش عارفه، جنزري فاتح او ايه. والبادي بتاعها اللون ده برضو قطن زي ما قلت لكم. دي برضو سعرها 35. بصوا البيجامه دي اللي انا لسه موريها لكم دي، انا جايبه منها 2 علشان يعني ولادي بنتين ملك وفريده، فانا جايبه لهم 2. تمام اهي، ونفس برضو البنطلون بتاعها. وجبت لهم برضو تاني، انا جبت كل واحده منهم يعني 3. تمام، بس يعني اشكال مختلفه، مفيش غير دي هي اللي جبت لهم زي بعض. ودي برضو واحدة تانية اهي، برضو سعرها نفس الحكاية 35 وخامتها قطن برضو حلوة جدا. ما تجيش بقى على القماش والرسومات اللي فيه كده والتطريز ما شاء الله يعني. بصوا حلوين جدا. وفي برضو دي اهي، استنوا هبينها لكم في التصوير اهي. بصوا شكلها حلو ازاي. دي جميله قوي كده. البادي اللي فوق ده ممكن يعني تلبسيه على بنطلون جينز ولا حاجه وينفع خروج. ومعاها الشورت بتاعها، هي بشورت كده، الشورت بتاعها هو اسود اهي. ودي برضو كان سعرها 35 وبرضو نفس الحكايه قطن. تمام كده. زي ما قلت لكم بقى، انا جبت للبنات كل واحده يعني 3 بيجامات كده. فجبت بقى لابني التيشيرت ده. هو الصراحه عنده يعني هدوم كتير بيتي، فهم ما كانش عندهم، فجبت له ده برضو ساعتها علشان يعني ما يزعلش وكده. التيشيرت ده كان سعره 45. تمام، وبصوا من اللي هو بينور ده يعني جبته له، قلت ان هو يفرح بيه كده اهو. هقول لكم بقى على المكان و بتاع ده يعني هتروحوا ازاي كده. بصوا المحلات دي اللي هي، بصوا فاكرين بقى الفيديو اللي فات لما نزلت لكم وقلت لكم كنت جايبه حاجات من كوكو اند اس اللي هو في الوراق. ده برضو من هناك من نفس الشارع. المحل ده اول ما هتخشي هتلاقيه في الشارع من الاول، اسمه بيبي كيمو. تمام، بيبيعوا اسعار حلوه جدا وعلى طول بيبقوا عاملين على فكره عروض يعني. بتبقى يوم الجمعه، فيعني البيجامه اللي انتوا شفتوها ب 35 دي ممكن تكون يوم الجمعه ب 25. بس بيبقى زحمه جدا. وهما كمان يعني برضو بيتعاملوا كويس، بيدخلوا بالدور وبيوقفوا طابور وكده علشان بقى الكورونا يعني ربنا يعافينا وكده. فكان اسعارهم حلوه جدا. والشارع زي ما قلت لكم هو في الوراق. تمام، هي تقريبا الشنطه ديت مش بتاعه الشارع يعني. تمام، تقريبا كان عندهم عجز في الشنط او حاجه. في الفيديو اللي فات انا قايله لكم على مورياكم يعني شكل الشنطه بتاعتهم. المحلات اسمها كوكو اند اس. تمام كده، وهي في الوراق. بتركبي لو انت هتروحي بالمترو بتركبي المترو وبتنزلي محطه الشهداء. تمام كده، وبتخرجي من المحطه بتقولي لهم عايزه اركب العربيات اللي هي بتروح الوراق اللي بتعدي على شارع كوكو اند اس. تمام، طبعا الشارع ده زي ما قلت لكم بيبيع كل حاجه واسعارهم بجد تحفه جدا. والبيجامات كمان اللي هي الكبيره والحاجات دي اللي هي يعني الانساتي، الحاجات ما شاء الله اسعارها حلوه جدا. دلوقتي بقى هوريكم لبس الخروج. هنشوف اول حاجه كده بتاع البنات. بصوا ده فستان كده بتاع فريده يعني سن 5 سنين كده.
اهو ده شكله. يعني حبيت اجيب لهم السنه دي حاجه بسيطه كده وما تكونش يعني فيها دوشه كتير، بيبقى فيه فساتين كتير فيها دوشه كده، فانا حبيت ده علشان هو بسيط خالص كده. يعني في طل من هنا كده وفيونكه كده، وده شكله كده. هوريكم كمان الشوز اللي جبته عليه اهو. نسيت اقول لكم سعره. ده سعره كان 200 و 210 تمام، من برضو من الخصوص. ده من الخصوص من شارع الاسم. وكان في المحل كان اسمه تقريبا كيكي تمام كده. جبت لها بقى الجزمه دي عليه اهي. بصوا هي لونها كشمير اهي كده. دي كان سعرها 75 تمام. مش عايزه اقلبها لكم من ورا، بس هي بصوا النعل بتاعها حلو جدا يعني اهي. ودي كده للفستان ده تمام. يعني انا كنت هجيب لها ابيض بس ما لقيتش. في الاول كنت جايبه لهم صنادل بس اصلا طلعت المقاس صغير علشان انا ما باخدهمش معايا طبعا وانتوا فاهمين وكده. وكمان لقيت شكلها مش حلو زي ما تكون زي الجزمه يعني تمام. هشيل دول واوريكم التانيين. ده بقى الفستان بتاع ملك اهو. ما جبت لهمش الاتنين زي بعض علشان يعني يكون في اختلاف شويه. ملك اكبر من فريده اهو. ده شكله بسيط برضو خالص وما فيهوش يعني دوشه كتير ولا حاجه. وكان نفس السعر برضو، ده ب 200 و 210 برضو من محل اسمه كيكي في شارع الايه الخصوص زي ما قلت لكم. شارع الاسم اللي هو في الخصوص يعني تمام. وجبت لها برضو الجزمه بتاعتها. انا لفيت بقى علشان اجيب لها حاجه ابيض او بينك نفس الفستان، الصراحه ما لقيتش يعني المقاسات خلصت بقى وانتوا فاهمين. فجبت لها دي هي كشمير برضو. انا جبتها كشمير علشان في طقم تاني هي هتمشي عليه، طقم جديد تاني للعيد يعني الجاي ان شاء الله، فهتمشي عليه. فهي برضو يعني ماشيه على الفستان مش هتقول لا. ودي كان سعرها علشان دي مقاس اكبر، دي كانت ب 100 جنيه تمام. هي نفس التانية بس الاختلاف ان دي فيها فيونكه من هنا، بس دي وقعت اهي وايه هلزقها لها يعني ماشي. بس تعالوا اوريكم بقى لبس الولد. قبل بقى ما اوريكم اللبس بتاع مصطفى ابني كده بصوا جبت لهم الشباشب دي اهي شكلها كده. ده كان الواحد عامل 30 جنيه. جبت لهم علشان يعني يلبسوهم على الترنجات الجديده كده، ويعني برضو ايه يكون شكلهم حلو اهو. جبت اللون الموف واللون اللي هو الكشمير ده اهو تمام. دول كان سعر الواحد 30 جنيه. خفاف جدا على فكره وتراي كده مش ناشفين يعني. لمصطفى بقى جبت له الجاكيت الجينز ده اهو. بصوا تحتيه تيشيرت من تحت كده. هوريكم دلوقتي المحل اللي انا جبت منه وهقول لكم على السعر اهو. بصوا خامته حلوه جدا طبعا. جاكيت جينز هو هيبقى حلو في الصيف يعني مش تقيل برضو قوي اللي هو هيحرر يعني تمام. وده كده شكله في حاجات من هنا كده، في حاجه هنا زي يعني اشكال كده حاطينها عليه. هوريكم البنطلون بتاعه. وده بقى البنطلون اللي انا جبته عليه اهو. استنى هفرده علشان تشوفوا شكله عامل ازاي اهو. هو اغمق من الجاكيت درجه، بس يعني انا كنت الاول هجيب له نفس الدرجه بتاعه الجاكيت بس ما لقيتش الصراحه مقاسه. لقيت اصغر منه يعني، ولقيت كبير قوي مقاس 30. فطبعا كبير قوي ده عايز ايه ولد ما شاء الله 15 سنه ولا حاجه. فجبت له ده. هو ده كمان عايز يتضيق حاجه بسيطه كده من الجناب. وده كان سعره البنطلون كان ب 195. بناطيل الاطفال طبعا بتبقى غاليه عن الكبار. واللي فوق ده كان سعره 230 جنيه تمام. التيشيرت مع الجاكيت ب 230. جبت له كمان الكوتش بقى عليه. بصوا هو الكوتش جه بالصدفه كده نفس الالوان بتاعه الطقم، هي نفس الالوان اللي في الكوتش اهو. هو خفيف جدا على فكره. الربطه الكتير دي انا هشيل واحد وهسيب واحد يعني، هحط له بس الابيض وهشيل التاني الاصفر اهو كده. ده الطقم بتاع مصطفى. والكوتش ده كان عامل 140 جنيه سعره طبعا كويس. برضو هقول لكم المحل. بصوا اللبس بتاع مصطفى ده من اولاد صلاح، كنت جايبه منهم السنه اللي فاتت وصورت لكم برضو. بتكون اسعارهم حلوه تقريبا، هو المصنع تبعهم او حاجه. وليهم فرع برضو في احمد عرابي في عين شمس. ده الفرع اللي انا جبت منه اللي هو في الخصوص في شارع الاسم تمام اهو كده. دي الشنطه بتاعتهم واسم المحل بيبقى مكتوب عليه اولاد صلاح. والكوتش دوت الصراحه مش فاكره المحل اسمه ايه. هو نفس المحل اللي جبت منه الجزم بتاعت ملك وفريده، بس مش فاكره المحل اسمه ايه. بس كده ده كان الفيديو بقى بتاعنا النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واسفه لو اتاخرت عليكم في الفيديو ده. يا رب يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.